سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تلقاكم بخير. طولت عليكم شوية mais bon، جيت وجبت لكم روتين خفيف خفيف على القلب، bien sûr روتين فيه ريحه الروايح وريحه تنقى. Voilà، donc si vous êtes intéressés تبعوا الفيديو حتى la fin. Et voilà، هنايا مع الصباح. Bon، ما تقولوش تشربي غازوز مع الصباح. Oui، نشرب غازوز مع الصباح. نضت صباح بكري، خملت شويه، رفدت هذوك الحوايج اللي كان لازم يتغسلوا، درتهم في الماشينه. غسلت يعني هذوك الحوايج، خملت vite fait، نحيت الغبار. Bon، ماشي حاجة خفيفة برك، plutôt نحيت هذوك les parfums كامل، هذوك les crèmes، les produits اللي كانوا فوق la coiffeuse، ومسحت la coiffeuse très très bien بال produit هذاك تاع امير. وهنايا الا عندكم compresse، يعني astuce مليحة هديه، الا عندكم compresse مسحوا بال compresse، يعني حتخلي لكم الزجاج تاعكم يبري، حتخليه لكم يبرق لامع، وتاني ما تتجرحوش. هنايا bon، هنا كنت مجينيه شوية mais bon، مسحت كامل هذيك المراية تاع الخزانه، مسحت كاع هذاك النهار كاع الزجاج، la bibliothèque تاع الصالون، ونحيت les stores تاني تاع الصالون وتاع la chambre وتاع les chambres. غسلنا كلش. و sinon تاني زدنا هادوك les tapis صغار، les sont du lit، tapis تاع ال couloir، تاع les toilettes حاشاكم. مهم les tapis en général، les tapis كاع صغار، غسلتهم في la machine، خليتهم ينشفوا vu que راهي سخانه، صافي تمتم ينشفوا. هادوك les stores ما درتهمش ينشفوا، عاود علقتهم هكداك شامخ. Bon، ماشي شامخين normal، يعني الماشينه عصرتهم très très bien. تعاودوا تعلقوهم باش شوفوا non seulement ينشفوا لكم vite fait، وتاني الريحة تاع الصابون تقعد في هذيك la pièce، يعني هذيك la pièce تولي تريح كاع نقا، تولي تريح كاع صابون وتتفحفح. هنا directement كيما تشوفوا غسلناهم ونشرتهم، رحت نسيق بهاد le produit تاع امير lave-sol هدايا. Normalement رائحة الربيع هكذايا، عفسه هكذايا. Sinon قلت لكم سيقت، حكيت كامل هذيك البيت بالصابون. هنايا كاين هاد le produit هذا، ماهوش عندي pour le moment mais بزاف بزاف مليح، désodorisant تاع الدار، l'orage. شوفوا بزاف هايل، الا صتوه surtout هاد ال rose، الا صتوه غير شريوه. Normalement اسمو العطور الاساسية ولا الزيوت الاساسية عفسه هكذا. المهم هنايا رميت الماء هذاك البالكون، راكو تعرفوا الغبار tout ça، صافي رميت الماء للبالكون تاع هنا، تاع la chambre، تاع الصالون. Voilà، حكيتهم bien comme il faut. وهنايا كي نشوف هذاك البالكون خاص غير نزيد نحي دوك هذوك المحابس ونزيد نمسح كامل هذاك الدربوز، parce que كي تسقوهم généralement كي نسقو المحابس يخرج كاع هذاك التراب من تحت. هنا خليت لكم الانستغرام تاعي، اللي ماهيش مابونيه دخل تابوني، وإلا ما دخلتيش abonnée دخلي برك ضربي طله. Voilà، الا عجبك ال contenu abonnez وخلينا message شباب كيما نتيا. المهم هنايا راني نوري لكم شوية شوية يعني. وكاين هاد l'astuce تاني، tapis تاع الصالون، جبت شيتا شمختها واني نكنس فيه très très bien بهذيك الشيتا. يشوفوا يولي لكم on dirait غسلتوه، خير ما كل يوم ترفدوه وتنفضوه، يعني نرفدوه خطره برك في السمانه et tout ça، ماشي كل يوم كل يوم باش ما طيحش صحتكم. هنا كي كملت كاع نحيت الغبار لهادوك les meubles tout ça تاع la chambre، تاع قولوا لي عليها تاع الصالون. كي كملنا presque، هنا كملنا كاع شغل، c'est bon. Voilà، راني نوريلكم يعني شوية شوية مقتطفات، وما تنساوناش ب les j'aime تاعكم باش توصل الفيديو بزاف بزاف بنات. قلت لكم هنايا presque كملنا كاع شغل. هنايا هاد l'étage التحتاني تاني، يعني نخدموا شغل en même temps رانا مع التحضيرات تاع العيد الكبير اللي راهو قريب يجي، ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. Voilà، قلت لكم شوية هكذا nettoyage خفيف للعيد ان شاء الله. الدار كانت نقية، رمضان، العيد الصغير، يعني تنقي تنقي، و même بلا مناسبات يعني لازم عليك تنقي. قولي لي نتوما تاني تحبوا les plantes كيما هنا في الدار؟ هنا يموتوا على les plantes، كل دوره تلقاو les plantes. انا خرجت لل jardin قعدت شوية مع القطوطه تاوعي، دخلت directement ندوش. قبل ما دوشت هنايا ندير في هاد الزيت تاع bon درت bain d'huile تاع l'huile de coco هدايا، بزاف هايل، يدير 10,000 بركة، وماشي publicité، يدير 10,000 برك. شريتو قلت نسيه، mais finalement صح كيما هذاك اللي يدير 90,000. وشنو هادية la boîte صغيرة وهذيك la boîte بزاف كبيره. قلت لكم بزاف مليح، انا خرج على شعري وصح يطول، يعني زيت جوز الهند تاع الصح. هنايا هاد le petit pyjama هدايا. اللي بزاف هايل، بزاف خفيف تاع الصيف. Bon، لبستو في la chambre برك bien sûr. هايل قلت لكم تاع الصيف بارد. درت هذيك déodorant تاع Inspiration Good Girl، يعني الريحة تاعها صح good girl، مع البارفان تاع Zara، voilà. وهنا كانت عندي خرجه، donc j'ai décidé باش نلبس هاد l'ensemble هذا اللي شريتو، اللي وريتو لكم la fois passée، اللي جاي في ال bois de rose به بالسروال تاعو. زدت له هاد ال sac en noir هدايا مع les mules الكحوله bien sûr. ما حبيتش نرفد الاخر parce que ال sac الاخر اللي وريته لكم la fois passée يترفد وهدايا يتعلق، du coup هذا خير. قلت لكم مع هاد les mules هادوما في noir. قلت لكم كانت عندي خرجه، رحت لدار جدي لباب الواد صافي. Bon، هنايا وريت لكم شوية مقتطفات برك. كنت حابة ندير لكم جولة في ساحة الشهداء، mais لا غالب كان بزاف بزاف الغاشي. Mais si vous êtes intéressés قولوا لي ندير لكم ان شاء الله، نعاود نولي وندير لكم، parce que كاين عفايس بزاف شابين، surtout العرايس و les caracos غير 600 الف، القفاطن غير 700 الف، وانتي درتي قفطان شباب ولبستي كراكو شباب 600 الف. المهم البنات، انا presque لحقنا la fin تاع la vidéo. ما تنسيناش ب les j'aime تاعكم، الا راكي جديدة مرحبا بك، وتهلاو في روحتكم، restez branchés، مازال كاين des vidéos بزاف شابين. À la prochaine fois ان شاء الله وسلام.